He abandoned me. He left all of us. يعني هنا مثلًا في المشهد ده بتقول he abandoned me معناها هو تخلّى عني، سابني خلاص. He abandoned me. He left all of us. Alone in life. And your father had basically abandoned me alone in life. And your father had basically abandoned me alone in life. And your father had basically abandoned me. Still no excuse. She abandoned me, left me all alone, and still no excuse. She abandoned me, left me all alone, and وهتلاقيني كمان كاتب لك أمثلة عليهم عشان يوضح لك الفرق أكتر. كل ما خدت أمثلة أكتر، كل ما المعلومة ثبتت في دماغك أكتر، وكل ما أنت قدرتك على إنك أنت تتكلم بالإنجليزي زادت أكتر. He accidentally threw away the receipt so he couldn't return the shoes. هو رمى الإيصال بالغلط فما قدرش يرجع الجزمة. يعني جملة زي دي مثلًا أنت ممكن تكون سمعتها كتير جدًا، لكن مش عارف مثلًا إزاي تترجم رمى. تقول هو أنا كلمة رمى دي أترجمها على أساس إيه؟ تترجمها على أساس threw away. طب تقول إزاي أترجم الإيصال؟ واحد مش عارف يعني إيه إيصال receipt، واحد مش عارف يعني إيه بالغلط، اللي هو حاجة عملتها من غير قصد بالغلط accidentally. كلمات مهمة جدًا، فعشان كده ما قدرش إن هو return. ممكن واحد مش عارف يعني إيه يرجّع، إنك أنت ترجّع حاجة معناها return، وهو accidentally معناها بالغلط، threw away the receipt رمى الإيصال بالغلط، فهو كده ما قدرش إن هو return the shoes، ما قدرش يرجّع الجزمة.